هاو بطلعتك مولانا. الله. الجوامع قامت الشبان تدخلها. ها. عمت عينه هن يسولفون عليك. ايه. قمت الخطبة تفحط من تكملها. الله ولحد. بصمنا لك بدمنا بهام فوق بهام. يا الابيض. ايه. ما تتعب فرشة الرسام. الله. الله. بصمنا لك بدمنا بهام فوق بهام. يا الابيض ما تتعب فرشة الرسام. بدت قصتك نهر فيض التسعينات. نهر يمشي على طوله وما لبس الالثام، وطلع صيتك بوقت الروس مضمومات. بوقت كاسيتنا ندور للف مضموم. بوقت كل ساعة حزبي يحط درج على البيت، وغرفنا نخاف منها وبالسطوح ننام. بوقت الفنك تقول انا احب حسين. الله. لو بالبوقة الطم لو بشي. اي والله اي والله اي والله اي والله. بوقت الفنك تقول انا احب حسين، لو بالبوقة الطم لو بشيس عظام، ومن عندك انتشرت فكرة الخدام. الله. يا غير عمامتك ما نلقى الاسود بيك. الله. قلبك الله الله. يا غير عمامتك ما نلقى الاسود بيك، قلبك وتشفن مولاي نفس الخام. عصا موسى وعصاك الهدف واحد كان. عصته تحولت بوجوههم ثعبان، وعصتك رمح صارت بالصدور تنام. شعب عوشيتك الزيتون طابع بيه. الله. الوحيد انت البنى ثورة بوقت هدام. الله. يا ابو مؤمل.